قناة مجمع الكتب تقدم كتاب الأحلام للدكتور مصطفى محمود. مقدمة: الإنسان تتآكله شهوة غامضة خطرة، أخطر من شهوة الجنس وأخطر من شهوة الطعام، هي شهوة العقيدة، شهوة اليقين، الشهوة إلى شيء يؤمن به ويصدقه، وهو في سبيل هذه الشهوة قد يؤمن بحجر أو صنم أو تعويذة أو حجاب أو درويش أهبل، ليس لأنه ساذج أو مغفل، وإنما لأنه ضعيف، به ميل فطري وشوق غريزي حاد إلى هدف يرتبط به، وكلمة يصدقها، وعقيدة يعتقدها. إن كل شيء يسقط من حواليه ويذبل ويفنى، الناس والمبادئ والحقائق والمثل، حتى نظريات العلم يفتتها الشك وتهدمها البحوث وتنسخها بنظريات أخرى تعلو عليها. إنه في معبد تتساقط أعمدته وتتساقط أصنامه وتتساقط كلماته، وهو نفسه يتساقط في النهاية من المرض والإعياء والشيخوخة ويفنى، ولهذا يعيش في رعب. الأرض تهتز من تحته وهو يلتمس حقيقة يمسك بها، شيئا ثابتا يلوذ به وينجو من الهلاك. إن مشكلته ليست الإمساك برمقه، وإنما الإمساك بعقله الذي يذهب شعاعا كلما تلفت حواليه. إنه يدرك من الوهلة الأولى منذ مجيئه إلى الدنيا إنه كالمدعو إلى وليمة باذخة، ولكن الأكل كله مسموم، وكل المدعوين الذين يأكلونه يموتون بلا استثناء. ما السر في الوليمة إذن؟ ولماذا يأكل؟ إن شهوة الأكل تدفعه إلى الأكل، وهو لابد أن يأكل ليمسك برمقه، ولكنه يريد أن يمسك بعقله أيضا، يريد أن يعرف من أين وإلى أين ولماذا وما هذا، يريد يقينا ولا يجد يقينا، ويتوسل إلى سبيل. نجد أستاذا في الجامعة يؤمن بشيخ يحضر الأرواح، وطبيبا يؤمن بالفنجان، وامرأة مثقفة تؤمن بفاتحة بخت. والسبب أن الثقافة نفسها لا تنجد، وشهوة اليقين أكبر من الثقافة وأكثر إلحاحا من أن تنتظر لتجد أجوبة أكيدة. وفي الصعيد قابلت رجلا عجيبا، أفنديا تخرج من التجارة، صرافا، لفت نظري لبسه المهلهل ونظرته الساهمة الشاردة. ناقشني في الأديان وفي الله ووجوده وفي يوم القيامة، وقال لي إن يوم القيامة سوف يكون في سنة 1968. العرافة قالت له هذا ونصحته بأن يخزن في بيته تموين 100 سنة، لأن القيامة سوف تقضي بالفناء على البشرية كلها ما عدا هو، وأنه سيكون مثل نوح الذي ينجو من الطوفان، وأن بيته سوف يكون كسفينة نوح التي تهب الحياة لكل من يلوذ بها، وعليه أن يملأ بيته من الآن بكل أصناف الحياة وبكل أصناف التموين والمأكولات. وذهبت إلى بيته لأجد حجرات بأكملها مليئة إلى السقف بأطنان من الأرز والعدس والفول والسكر والبن والشاي والصابون والكمون والكزبرة والكبريت، وأشياء غريبة مثل اللبان والزئبق والصمغ، وأزواج من الأرانب والفئران والكلاب والدجاج والبط والأوز. لقد باع الرجل الفدادين الثلاث التي يملكها، واشترى مؤونة سفينة نوح ل100 سنة، وحكى لي أنه لم يدخل الحمام منذ شهر، عملا بنصيحة العرافة بألا يقرب الماء 40 يوما بالتمام، حتى يتجلى له السر الأعظم ويعرف ميعاد يوم القيامة باليوم والساعة. وكان يبدو سعيدا وهو يروي لانتظاره لهذا اليوم الموعود، وكانت عينه تبرقان وهو ينطق بكلمة السر الأعظم. وشعرت برغبة في الضحك، ولكني ما لبثت أن ابتلعت الضحك، وأحسست بالإشفاق على الرجل وحده، وإنما على الإنسانية كلها. 40 مليونا من الشعب الألماني كانوا في أحد الأيام مثل هذا الرجل، يمشون خلف هتلر ويعتقدون في خرافة العنصر الآري، تماما كما يمشي هذا الرجل خلف العرافة ويعتقد في هذيانها،
قد دفع الرجل 3 فدادين من ماله، ودفع الشعب الألماني 5 ملايين روح من أرواحه ثمنا لهذه الشهوة، شهوة الإيمان، شهوة الراحة إلى يقين بأي طريق. وفي الأضرحة التي نصادفها كلما ذهبنا في أزقة القاهرة في قرى الأرياف أمثلة أخرى لهذه الشهوة موضوعة في علب، وأمامها الناس البسطاء بعيونهم الدامعة يوقدون الشموع. وفي كل مكان يبحث الإنسان التعس الذي تذروه رياح الشكوك عن يقين، يبحث عن زعامة يؤمن بها إيمانا مطلقا، أو فكرة يدين بها ديانة عمياء، أو صنما يركع أمامه ويستشيره. إنه يطلب الراحة النفسية بأي ثمن، إلا الفيلسوف إنه وحده الذي يرفض المقدسات والمسلمات، ويصر على مواجهة المأساة برمتها، ويصر على البقاء في المعبد، في حين أن أعمدته وأصنامه وكلماته تنهار وتتحطم على رأسه، ويرفض أن يلوذ بخرافة أو كذبة ليستريح. إن شهوة الحقيقة عنده أقوى من شهوة الإيمان بصنم، وألم الشك عنده أرحم من ألم التزييف والتضليل. إنه لا يستطيع أن يضلل نفسه، ولا يملك إلا أن يقف بين المتناقضات يتمزق، باحثا عن حل مخلص من خلال محنته. إن المؤمنين يقولون عنه إنه ملحد، ولكنه ليس ملحدا، وإنما هو مؤمن على مستوى أرفع من إيمانهم، شهوته أرقى من شهوتهم، وهدفه أبعد من أهدافهم، والثمن الذي يدفعه أبهض من كل الأثمان التي يدفعونها. إنه يسكن في أرض الزلازل ليعرف حقيقتها، ويقضي عمره يرتجف، والأرض من تحته تنشق مرة بعد أخرى. ولكم خيل إليه أنه وصل إلى حقيقة ثابتة، انشقت الأرض عن هوة تحتها، لا يصده عن غايته خوف ولا طمع. الموت أو الجنون هو الذي يمكن أن يعافيها. إن الفيلسوف هو الفدائي الذي يطهر المستقبل من الألغام الفكرية التي وضعها المفكرون القدامى فيه، هو الذي يرفع التقاليد من مكانها، وهو الذي يحطم الأفكار الجاهزة ليضع أفكارا جديدة. وكل لغم من الألغام ينفجر في عقله، وينفجر معه غضب الناس وسخطهم واضطهادهم، ولكنه يمضي في طريقه لا يهتم، وربما قاده الطريق إلى الصلب أو المشنقة أو المحرقة أو السجن، ولكنه لا يبالي، لأنه أدرك الحقيقة الكبرى، أن الفناء في جوهره، وأنه ميت لا محالة. بل هو ميت من الآن يدب على ساقين، فليقل كلمته وليتحطم ليلقها في وجه الناس. إنه الناطق الرسمي باسم الفطرة، ولهذا فهو يكرس حياته للبحث عن الحقيقة وللبحث عن إيمان سليم، فهذه هي فطرة الإنسان كما خلقها خالقها. لقد فطرها على البحث عن الحق والإيمان به، وقال لنا في جميع كتبه إنه الحق. ولهذا كانت كل خطوة في سبيل معرفة الحق هي عبادة، وهي دين، وهي علم، وهي الفكر كما أراد له الله أن يكون.